يسعد مساكم. هالمرة جايبتلكم هالدجاجة اللي تحسيها جاية هلأ من المطعم، بس لا أنا عملتها بالبيت. رح نجيب دجاجة ونحكي بسم الله. بتنظفيها بطريقة الاعتيادية، بتنقعيها قبل بليلة. أهم شي هي البهار، أساسها عشان يعطينا اللون الحلو هو كركم أو العصفر، بيعطي هذا اللون اللي تحسيه هلأ طالع من الشواية اللي جوا المطعم. البهارات بتجيبي لبن، خل، بابريكا، صويا صوص، هيل، بهار مشكل، ملح، زيت، لبن، كاتشب. في بهارات اسمها بهارات الكيجن، وبهارات البابريكا مدخنة بتحبي أو بدون مدخنة. طبعا كله هذا بتحطيه جوات وتومة أهم شي جوات الدجاجة من برا وجوا. بتنقعيها وبتحطيها بالثلاجة، بتطلعيها قبل بساعة عشان حرارتها تصير زي حرارة الغرفة. بنجيب كيس شوي بنحطه فيه، ونحط الخضار الصحيحة تكون مغسلتيها نفس البهار تبعت الدجاج عشان ياخد طعم الدجاج. بتحطيها أهم شي كيس الشوي بتخزقيه 3 خزوق عشان ما ينفجر معك بالفرن. بتحطيه جوا الفرن وبتتركيه حسب فرق من ساعة ونص لساعتين. شايفين كيف لونها يعني خرافية. أنا عملت جنبها بطاطا مقلية. بتزبط هاي الدجاجة بتعملي تحتها فريك مفلفلة أو رز نثري، بتطلع رهيبة. جربوها على طريقتي جدا. وهالخضار كتير زاكية ولذيذة، خاصة اللي عاملين نظام صحي. وجربوها ويسلموا كتير على المتابعة.